السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة يا رب. واسمحوا لي نقول لكم راني طولت عليكم بالبزاف، كنت مشغولة شوية وما قدرتش نصور. اليوم سمحت لي الفرصة باش نصور هذا الفيديو، وقلت نجيب لكم وصفة اللي تناسب كاع اللي عندهم الكحة، كحة قوية. ونبدو بسم الله. هنايا عندي نقولوا له السيبري، هادو البليطة تاع السيبري، وعندي العرعار. غادي نديرهم في كاسرونه وندير عليهم الماء ونخليهم يغلو مليح. كي يغلو وندير عليه نضيف عليهم السكر حتى يتقالوا يولوا كي السيرو، وتشربوا مع الصباح، تشربوا مع العشيه. ونبدو بسم الله. اللي عندها بزاف وتبغي دير بزاف، دير قرعه كبيره، كونتيتي كبيره، ديرها في الفريجيدان وتولي تحمي كل صباح، تحمي وتشرب، وحشيه مع كي تبغي ترقد ثاني كتحمي كاس وتشربه، راح يفيدكم للكحه. هذه الوصفه ديتها من عند جداتي، هي اللي عطاتها لي، نفيدكم بها. نتلاقوا من بعد. هذا الخليط اللي تحصلت عليه بعد ما غلا ضفت له السكر، ضفت له كاس سكر وخليته يطبخ مليح حوالي 3 سوايع، وصفيته كما راكم تشوفوا فيه يولي ثقيل. خليه يبرد ونضيفه في قرعه ونديره في الفريجيدير ونشرب منه الصباح، ونشرب منه كي نبغي نرقد، ندفيه ونشرب. وداوموه مليح للكحه، وان شاء الله تجربوه. ما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير، وفي وصفه اخرى ان شاء الله. تهلاو في رواحكم، مع الف سلامه.